مساء الجمال والجودة اخواتي، كل سنة وانتم طيبين وبالايام الجميلة متهنيين. النهارده ما بنقدم لكمش كلاب، النهارده بنقدم لكم حلويات انتيكات بومرينيان بنوتة اصغر حجم في مصر. ولا اقول لك سيبك من الحجم ده وخليك في الحجم ده. ايه رأيكم؟ اي حد عيد ميلاده النهارده بكره الاسبوع الجاي ما يترددش. بنوتة عمر شهرين، كل التطعيمات. سلام.